محمد في قنوات الفضاء سجل برعتك وانت شاعر للجزالة لك مواقف قوية يا ضميري واللي ما لبيات لا مني دعتك وانت في وقت اللوازم ما تقصر في الحمية مرحبا كان ما جملتني ما عاد في الدنيا نختك وانت تعرفني من أهل الشعر وأهل المعرفية وانت لك 20 عام وفي المحافل ضع صيتك كم ليلة حيات ليلة لا حضرت المشرقية مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك ريح الخاطر على الحشمة مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك ريح الخاطر على الحشمة وصب الشاذلية من بعدها العود يا ضيفي وبالكبش احتزيتك والدلالة الصفر طول الليل في المقباس حية مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك ريح الخاطر على الحشمة مرحبا يا ضيف بن سالم وبطيب التقيتك مرحبا مليون عده نعلانه من صدق نية يا هني يا ضيفنا لو كان تقعد شهر ليتك لك نزيد الاحترام ولك نثني بالتحية مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك ريح الخاطر على الحشمة وعلن الروح بالحسن كل واحد قال جيتك كل ابو نادر عجنبك حاضرين من العشية يا بني حسن يا قفني شرف لعزتك خلوا البارود صوته يا عزاتي الهقلية مرحبا يا حمد ربي منحك الابن وانا ما اعطيتك والعطا من عند رب الكون خلاق البرية مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك ريح الخاطر على الحشمة وصب الشاذلية جعل يتربع في عزك يا اله اني دعيتك تحفظه واحفظ حمد منك مثل من حافظ كتابك يا كريم إني رجيتك وفقه وارعاه وانت فوق راعي للرعية مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك ريح الخاطر على الحشمة وصب الشاذلية يا حمد حافظ حفيدك للكتاب أنا وصيتك علم حفظ القرآن والخاتم يا خالقي ذكرك في قلبي ما نسيتك والصلاة على محمد عد براق مشية مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك ريح الخاطر على الحشمة وصب الشاذلية مرحبا يا محمد في قنوات الفضاء.
جملتني ما عاد في الدنيا نختك، وانت تعرفني من اهل الشعر واهل المعرفية، وانت لك 20 عام وفي المحافل ذا عصيتك كم ليلة حيات ليلة لا حضرت المشرقية. مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك، ريح الخاطر على الحشمة وصب الشادية. مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك، ريح الخاطر على الحشمة وصب الشادية. من بعد هالعود يا ضيفي وبالكبش احتزيتك، والدلالة الصفر طول الليل في المقباس حية. مرحبا يا ضيفنا في محلنا سالم وبالطيب التقيتك، مرحبا مليون عده نعلانه من صدقنية. يا هني يا ضيفنا لو كان تقعد شهر ليتك، لك نزيد الاحترام ولك نثني بالتحية. مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك، ريح الخاطر على الحشمة وصب الشادية. يا بني حسان يا قفن يشرف لعزتك، خلوا البارود صوته يا عزاتي الهقلية. مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك، ريح الخاطر على الحشمة وصب الشادية. وانت يا ذا الليل من عدة سنين انا احتريتك، لجل تفرح يا حمد راعي ربي منحك الابن وانا ما عطيتك، والعطا من عند رب الكون خلاق البرية. مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك، ريح الخاطر على الحشمة وصب الشادية. جعل يتربع في عزك يا إله اني دعيتك، تحفظه واحفظ حمد منك مسلم حافظ كتابك، يا كريم اني رجيتك، وفقه وارعاه وانت فوق راعي للرعية. مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك، ريح الخاطر على الحشمة وصب الشادية. يا محمد في قنوات الفضاء سجل بريتك، وانت شاعر للجزالة لك ضميري، واللي ما الأبيات لا مني دعيتك، وانت في وقت اللوازم ما تقصر في الحمية. مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك، ريح الخاطر على الحشمة وصب الشادية. كان ما جملتني ما عاد في الدنيا نخيتك، وانت تعرفني من أهل الشعر وصب الشاذلية. من بعد هالعود يا ضيفي وبالكبش احتزيتك، والدلالة الصفر طول الليل في المقباس حية. مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك، ريح الخاطر على الحشمة وصب الشاذلية.
تصير في الحمية. مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك، ريح الخاطر على الحشمة وصب الشاذلية. كان ما جملتني ما عاد في الدنيا نخيتك، وانت تعرفني من أهل الشعر وأهل المعرفية. وانت لك عشرين عام وفي المحافل ضاع صيتك، كم ليلة حيات ليلة لا عبرت المشرقية. مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك، ريح الخاطر على الحشمة وصب الشاذلية. يا حمد حفظ حفيدك للكتاب، انا وصيتك علم حفظ القرآن وعلم سنة نبية. والخاتم يا خالقي ذكرك في قلبي ما نسيتك، والصلاة على محمد عد براق مشية. مرحبا يا ضيفنا في محل يا محمد في قنوات الفضاء سجل بريتك، وانت شاعر للجزالة لك مواقف قوية. يا ضميري واللي ما لبيات لا مني دعيتك، وانت في وقت اللوازم ما تقصر في الحمية. مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك، ريح الخاطر على الحشمة وصب الشاذلية. كان ما جملتني ما عاد في الدنيا نخيتك، وانت تعرفني من أهل الشعر وأهل المعرفية. وانت لك عشرين عام وفي المحافل ضاع صيتك، كم ليلة حيات ليلة لا حضرت المشرقية. مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك، مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك، ريح الخاطر على الحشمة وصب الشاذلية. من بعد هالعود يا ضيفي وبالكبش احتزيتك، والدلالة الصفر طول الليل في المقباس حية. مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك، ريح الخاطر على الحشمة وصب الشاذلية. مرحبا يا ضيف بن سالم وبالطيب التقيتك، مرحبا مالي ونعده نعلانه من صدق نية. يا هني يا ضيفنا لو كان تقعد شهر ليتك، لك نزيد الاحترام ولك نثني بالتحية. مرحبا يا ضيفنا في محل وصب الشاذلية. وعلى نروح بالحصن كل واحد قال جيتك، كل ابو نادر جنبك حاضرين من العشية. يا بني حسان يا قفني شرف لعزتك، خلوا البارود صوته يا عزاتي الهقلية. مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك، وصب الشاذلية. وانت يا ذا الليل من عدة سنين انا احتريتك، لجل تفرح يا حمد راعي السلوم اللي نقية. يا حمد ربي منحك الابن وانا ما اعطيتك، والعطا من عند رب الكون خلاق البرية. مرحبا يا ضيفنا في محل وصب الشاذلية. جعل يتربع في عزك يا إله إني دعيتك، تحفظه واحفظ حمد من كل باسوك
مسلم حافظ كتابك يا كريم إن رجيتك وفق ورعاه وانت فوق راعي للرعية. مرحبا يا ضيفنا في محلنا والبيت بيتك ريح الخاطر على الحشمة وصف الشذية. يا محمد في قنوات الفضاء سجل بريتك وانت شاعر للجزالة لك مواقف.
لا يا لا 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 لا يا جميل النور باجي يا نور شايع كل وادي يا سعد من بشمك ينادي لبيت يا الصقر الفطين يا جميل النور باجي يا نور كاشف كل وادي يا سعد من بشمك ينادي لبيت يا الصقر الفطين والجدة وأعمامك جيادي والنار أقدح الجنادي وأبوك في درب الرشادي رجال له عقل ذهين والجدة وأعمامك جيادي والنار يقدح الجنادي وابوك في درب الرشادي رجال له عقل ذهين يا لا لا يا لا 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 يا مرحبا من بالي المسرور في حفلة شيخ بالكرم مذكور رعي التحية في القشا واللين يا مرحبا من بالي المسرور في حفلة شيخ بالكرم مذكور رعي التحية في القشا واللين وجيت صقرا من نسب صقور منشب حماد اللي في وجه نور وصه للتقوى وحفظ الدين يا لا لا يا لا ليه ويا لا ليه لا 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 يا لا لا يا لا ليه ويا لا ليه لا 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 يا لا لا واب مدحي وكل علم بدلايل ولد حمد حافظ كتاب الله وربي ميزه سلام وبمدح ياج وكل علم بدلايل ولد حمد حافظ كتاب الله وربي ميزه وعزاه بجده محمد شيخ من روس القبايل وعزاه بجده مفرج كل علم يحرزه وعزاه بجده محمد روس شيخ من روس القبايل وعزاه بجده مفرج كل علم يحرزه يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا يا مرحبا ترحيبة نعلنها
أقولها في محتفل خيلاني ترحيبة نشمل بها الضيفاني من طيبها لها طيب معدنها. لا لا يا لا ليه لا لا ليه لا لا يا لا لا يا لا ليه لا لا ليه لا لا يا لا لا يا لا لا يا مرحبا ترحيبة نعلنها أقولها في محتفل خيلاني ترحيبة نشمل بها الضيفاني من طيبها لها طيب معدنها. من شاعر الأبيات ما يعجنها يا يا دنا جيتك وانا نشطاني يا بن حمد يا من سب الظفراني والجد فاد من العلوم احسنها. يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا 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 لا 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 يا مرحبا ترحيب صامل في حفلة من عز المحافل أبو حمد راعي الجميلة رحب وحيا بالقبائل. يا مرحبا ترحيب صامل في حفلة من عز المحافل أبو حمد راعي الجميلة رحب وحيا بالقبائل. أقولها والرأس طايل إيادة صقر من سلايل قوما لهم وقفة ثقيلة لولعت رؤوس الفتايل. أقولها والرأس طايل إيادة صقر من سلايل قوم لها وقفة ثقيلة لولعت رؤوس الفتايل. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 مبروك يا راعي العزيمة يا أهل المواقف العظيمة وانتم لكم قدرا وقيمة وابو حمد رجال عاقل. مبروك يا راعي العزيمة يا أهل المواقف العظيمة وانتم لكم قدرا وقيمة وابو حمد رجال غالي. حنا علي عادة قديمة بالصدق ما نبغى الظليمة ولا ندور للهزيمة هب الصبا ولا عوالي. حنا علي عادة قديمة بالصدق ما نبغى الظليمة ولا ندور للهزيمة هب الصبا ولا عوالي. يا لا لا يا لا ليه لا لا لي يا لا لا يا لا ليه لا لا لي
يا لالا يا لالي لا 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 يا مرحبا روح بالنصونه دونه رجالا يحتمونه رعد برقه ورعد في مزونه كل يراه يسمعه يا لالا يا لالا لا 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 يا لالا يا لالا يا لالا يا كل يراه يسمعه يا مرحبا روح بالنصونه دونه رجالا يحتمونه برقه ورعد في مزونه كل يراه يسمعه يا لالا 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 كل يراه يسمعه اعزاك يا سيف المعونه بجدك اللي يذكرونه جاله دخيلا ضاق كونه من ضيق رد في السعه يا لا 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 لي لا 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 يا لا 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 لي يا لا لا لي لا لي يا لا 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 يا لا لا لي لا لي يا لا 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 لي يا لا لا يا لا لا سلام في حلة كرم معروفة لا أحد ينافسها ولا يطمعها حلة كريم بالكرم شيعها أبو حمد شيخا قليل وصوفة سلام في حلة كرم معروفة لا أحد ينافسها ولا يطمعها حلة كريم بالكرم شيعها أبو حمد شيخا قليل وصوفة هيادة يا سيفا حديد حروفه ساطي على رقاب العدا يقطعها من سب رجالا طيبا من باعها ملوك في من الزمان وخوفه هيادة يا سيفا حديد حروفه ساطي على رقاب العدا يقطعها من سب رجال طيب من باعها ملوك في من الزمان وخوفه سلامتكم يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا لا يا مرحبا واجب نرحب بالجميع والهينة للضيفة ما نرضى بها يا مرحبا واجب نرحب بالجميع والهينة للضيفة ما نرضى بها نعمينا يا قوم الوفا اللي ما تضيع وانتم رياجيل الوفا ندري بها نعمينا يا قوم الوفا اللي ما تضيع
وانتم رياجيل الوفا ندري بها. يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا سلام يا شيخاً مقامه عالي أبو حمد خالي ونعم الخالي ومن ساحمد أخو صديق وغالي شيخاً جليل وحافظ القرآن. سلام يا شيخاً مقامه عالي أبو حمد خالي ونعم الخالي ومن ساحمد أخو صديق وغالي شيخاً جليل وحافظ القرآن. صقرا بدامت عالي في ليلة بارودها شعالي الله يبارك فيك يا ابن الغالي في حفلة أهل الطيب والشيخاني. صقرا بدامت عالي في ليلة بارودها شعالي الله يبارك فيك يا ابن الغالي في حفلة أهل الطيب والشيخاني. وجه كبير. يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا مرحبا الله يحييك. سلام يا حصن على مبناه وعلى العوايد والنسب حساني. سلام يا حصن على مبناه وعلى العوايد والنسب حساني. ولا دعا الدعي تراجنا لوزعة الغالي لف النعماني. محمد. ولا دعا الدعي تراجنا في واجب الغالي لف النعماني. يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا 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 لي يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 لي لا لي يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا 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 لا يا لا لا يا لا لا يا مرحبا عد السحاب الثاير عد السحاب اللي تلوح بروقه بربعنا كعمل حليب وعوقه من ماضي الازمان والا الحاضر. يا مرحبا عد السحاب الثاير عد السحاب اللي تلوح بروقه بربعنا كعمل حريب وعوقه
في ماضي الازمان ولا الحاضر. عند الرجال اهل القدى والساير الضيف محمي ما تناش حقوقه والهينه ببانها مغلوقه واحنا سندكم في النهار الجاير. عند الرجال اهل القدى والساير الضيف محمي ما تناش حقوقه والهينه ببانها مغلوقه واحنا سندكم في النهار الجاير. يا لا لا يا لا لا ويا لا لا ويا لا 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 يا لا لا يا لا لا ويا لا لا ويا لا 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 سلام من روس الرجال اللي تغل كل لازم تنصاها للحفلة ذوي حسان بيضان الوجيه. سلام من روس الرجال اللي تغل كل لازم تنصاها للحفلة ذوي حسان بيضان الوجه. اليالا فاتنا دعوة الغالي نجيف الوعد لازم انشاركوا في الحفلة بالفرحة وبالواجب نجيه. اليا دعانا صاحب الوافي نجيف الوعد لازم انشارك في الحفلة بالفرحة وبالواجب نجيه. يا لا لا يا لا ليه ويا لا ليه لا لا ليه يا لا لا يا لا ليه ويا لا ليه لا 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 يا مرحبا ترحيبا ما يحصى حسابه بالليلة فانا من بعيد ومن قريب. يا مرحبا ترحيبا ما يحصى حسابه بالليلة فانا من بعيد ومن قريب. يا مرحبا ترحيبا ما يحصى حسابه بالليلة فانا من بعيد ومن قريب. يا مرحبا ترحيبا ما يحصى حسابه بالليلة مروا سفيها الشعر وعلوم الخطابة وانتم لكم في الطايلة حظ ونصيب. مروا سفيها الشعر وعلوم الخطابة وانتم لكم في الطايلة حظ ونصيب. يا لا لا يا لا لي لا يا لا لي لا يا لا لي لا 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 لي لا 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 يا لا لا لي لا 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 يا لا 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 دام البقى جينا بقوة من غلامه زعامه هذه مواقفنا في وقت السلم وايام العناد. دام البقى جينا بقوة من غلامه زعامه هذه مبادينا في وقت السلم وايام العناد. Yeah, yeah, yeah.
وانا اعرف ان ذيل ربع روسه ما فيهم رخامه، وانتم ونعموا يا ما شاء الله كلكم نار وزناد. وانا اعرف ان ذيل ربع روسه ما فيهم رخامه، وانتم يا ما شاء الله عليكم كلكم نار وزناد. ما عليكم زود، ما عليكم زود، الله يبقيكم ويغليكم. يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا مرحبا ترحبة مثنية بالليلة هنا في محلنا. يا مرحبا ترحبة المثنية بالليلة هنا في محلنا. يا لا لا يا ترحبة بالليلة هنا في محلنا. عدادنا ومطر والفردية باسم القبيلة واسم شيخنا. يا لا لا يا لا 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 عدادنا وامطار والبردية باسم القبيلة واسم شيخنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وعظمته، الحمد لله القائل في محكم التنزيل: المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، مشائخ وأعيان وأفراد القبائل، أيها الحضور الكريم، نحييكم بتحية الإسلام، تحيتهم يوم يلقونه سلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، سلاماً مصحوباً بترحيب وتأهيل وتقدير وتبجيل، شعاره البشاشة والصفاء، ودثاره البر والوفاء. نقول لكم: حللتم أهلاً ونزلتم سهلاً، مرحباً بكم ما بدر تم في دجى الليل أضى، مرحبا بكم ما تناوحت ورق الحمائم في الفضاء، مرحبا بكم ما صدح بلبل وسطع نجم. نرفع شعار هذا الترحيب باسم الشيخ محمد بن سالم الحسان الهذلي، وباسم أبنائه جميعا، وباسم خامسه نقول لكم: أهلاً وسهلاً ومرحباً في ليلة نجتمع فيها مهنئين ومباركين للشيخ محمد الحسان الهذلي وللقارئ الشيخ حمد ابن محمد الحسان الهذلي ولإخوانه جميعاً، نبارك لهم قدوم هذا الابن الذي نسأل الله عز وجل أن يكون من مواليد السعادة. ولا شك أن الأبناء نعمة، وأي نعمة! يقول الشاعر في هذا المعنى: نعم الإله على العباد كثيرة وأجلهن نجابة الأولاد. فالله نسأل أن يبارك لهم في هذا المولود، وأن يجعله من مواليد
الصلاح والفلاح، وأن يقتدي ويحتذي نهج أبيه الذي عرف بسمته وأدبه وخلقه وحفظه لكتاب الله. أيها الحفل الكريم، خير بداية لكل بداية آيات من الذكر الحكيم يتلوها علينا والد الابن المحتفى به الشيخ والقارئ حمد ابن محمد الحسان الهذلي، فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. أيها الحفل الكريم، حضوركم أثلج الصدور وأدخل البهجة والسرور، فأسعد المكان وأنشط الوجدان، فأهلاً وسهلاً ومرحباً بكم. كلمة ترحيبية لصاحب المقام والمكان الشيخ محمد بن سالم الحسان الهذلي، يلقيها نيابة عنه الأستاذ أحمد بن حميد الحسان الهذلي، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أهلا وسهلا بكم وحياكم الله من ممشاكم إلى ملفاكم. مرحبا بكم، مرحبا بكل من شرفنا من قريب ومن بعيد، مرحبا بكل من شرفنا هنا رحبا، وأهلا وسهلا بكم عدد ذرات الرمال وزنة الجبال، كلا باسمه، شيوخا وشعراء، وكل من لبى دعوتنا، لكم منا الشكر والعرفان، والله يحييكم جميعا. مرحبا رحب وافي بجميع القبائل، مثل شرب الحليب ومثل سكر نباتي، نعلنها بكلام الصدق من راس طايل، باسم بدر وحمد باسمي وباسم اعزاتي. سلامتكم. سالم، حيا الله الجميع، وتحية خاصة لحاتم هذيل الشيخ سفر السويهري الهذلي، مرحبا وأهلا وسهلا بك وبمن حضر قبلك وبمن سيحضر بعدكم، أهلا وسهلا بالجميع. نرحب بلسان صاحب المقام ونرحب بألسنتنا نحن لأننا أصحاب مكان، ونرحب باسم شيخ القبيلة، ولا شك أن لشيخ القبيلة في مثل هذه المناسبة كلمة وحضور، فهنا مع كلمة شيخ قبيلة الحساسنة الشيخ عبد الله بن معيوف الحسان الهذلي، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، الحمد لله القائل المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله خير البرية، مشائخ القبائل وأعيانها
وكل من حضر هذا الحفل حسب اسمه ورسمه وكنيته ومكانته. نحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بالجميع باسم القبيلة وباسم الشيخ محمد بن سالم الحساني وأبنائه، وباسم الشيخ حمد بن محمد الحساني، وباسم المولود الذي أهل وأطل، نسأل الله أن يكون من واليد السعادة. نحيي بالجميع فنقول لهم حللتم أهلا ووطئتم سهلا، وقد شرفتمونا بحضوركم وبمشاركتكم لنا هذا الاحتفال. وفي الحقيقة أن المولود له على والده اختيار الأم واختيار الاسم وحسن التربية، وما نراه في والد المولود لا نزكيه على الله، فهو رجل من حفظة كتاب الله ومن خير شباب القبيلة. نتمنى أن يجعل الله مولوده مولود خير وسعادة، وأن يرزقه بره، وأن يجعله قرة عين له، وأن ينفع به والديه، وأن ينفع به دينه ووطنه وأمته. وفي الختام نقول لكم كما بدأنا، حياكم الله وبياكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا فض فوك أبا خالد أيها الحضور الكريم. لا شك أن في هذه المناسبة يكون للشعر حضور وتميز، وما أجمل أن نتغنى بالشعر ترحيبا بكم وبإياد. أيضا نترككم في قصيدة ترحيبية لخالي المولود الشاعر بدر بن محمد الحساني الهذلي، فليتفضل. عم المولود، عمه الشاعر بدر بن محمد الحساني الهذلي، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله، مساكم الله بالخير، وحيا الله الجميع. يا لا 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 لا. مرحبا في مرحبا ترحب مقدار ثمينا، في حلال أهل الكرم قومن عريبين المجاني، كاسبين الأوله علم الوفا منا وفينا، سيرة الجدان تبقى ما يغيرها الزماني. وافتخر بالجد عيد وكل ناس عارفينا، ثبت أركان القبيلة فوق سيسان ومباني، واحتمى ديرة ربوعه من يدينا الطامعين، والفعول مسجلة يشهد لها والفعل باني. شيخ فكاك النشايب كنها الحصن الحصينة، عقب رجال الشجاعة ما خلق فيهم جباني، والنعم بالاد حصني في الشدايد ما تلينا، كم عدو ضدته ربعي سلاطين وذهاني. والله يرحم جدنا سالم وكل المسلمين، يالله انك تغفر ذنوبه وتسكن هالجناني. شيخ شعر وشيخ عرف وما قفه دايم يبينا، والشجاع شيخ شعر وشيخ عرف وما قفه دايم يبينا، والشجاعة مكسبه راس صفات الإحسان، والكرم والجود طبعه والزعامة ما نسينا، وارثه يا أبو حمد صيتك وصل قاصي وداني.
شيخ بالفطرة محنك من تجارب السنين والكرم عنده وراثه ما يجيب إلا السمان شاعر شعره جزيل ومثل شعره ما لقينا لو رتب علم خلى العلم يطلع شيء ثاني طيب الاستقبال للضيفان وصحنا الرزينة والمباخر فاح منها العود الأزرق في المكان والدلال مقدمه للضيف قدر الحاضرين ضيفنا في دارنا يبقى معزز ما يهاني لك نبارك يا حمد يا شيخ طيب وشيخ دينا حافظ القرآن بحروفه على علم بياني جعل ربي يحفظك يكفيك شر الحاسدين يا الله إنك ثبته دعوه من القلب ولساني بعدها نعزاك يا صقرا ينسل الغانمين يا إياد الله يعزك يرفع لك كل شاني وانت عمك عاشق البندق ورما يفطينا عليكم زود وانت عمك عاشق البندق ورما يفطينا ما يكب البندق أهل وشب فيها للشباني يا بني حسان يا ربعي ويا درع المتينة فلكم ما ينجح ديوم المرامى والطعان من هذيل أهل الجهاد وجابوا النصر المبين واحتموا الكعبة بضربات السهوم من السنان عسكر البارود درعا للحجاز ملقبين ربعي الهذلان سقم العدو يوم الامتحان والختم ذكر الله اللي دائما به نستعينا والصلاة على محمد عد ما تمشي الثواني سلام صلى الله وسلم على نبينا محمد صحيح أن اللي خلف ما مات وأنت من بيت شعر ولا يستغرب هذا الإبداع منك لأن والدك شاعر وجدك شاعر وجد جدك شاعر حضورنا الأعزاء تتوالى القصائد الترحيبية بمقدمكم الذي زاد الحفل تشريفا مع قصيدة ترحيبية مع شاعر مبدع إذا حضر حضر معه الإبداع رحبوا معي بالشاعر محمد بن حميد الحساني الهذلي فليتفضل بسم الله الرحمن الرحيم حيا الله الجميع أبدأ وارحب بالضيوف المسمين اللي غلاهم منزله داخل العين يا مرحبا ترحيب من واجبنا ترحيب وافي من عرب وافين أبدأ وارحب بالضيوف المسمين اللي غلاهم منزله داخل العين يا مرحبا ترحيب من واجبنا ترحيب وافي من عرب وافين في الحلة اللي قدرها يرفعها منه لفاها قال يا نعمين تلقى الكرم فيها وتلقى الدلة في حشمة ضيوف لنا غالين تلقى الكرم فيها وتلقى الدلة في حشمة ضيوف لنا غالين ما عندنا تمييز وسط الحلة ضيوفنا ما تنقسم نصفين مدام شيخ الجود جمع ربعه عزم ضيوفه جولنا لافين ولا جيت بمدح كل رجل وافي مقول مدحه جايني من وين هجوز شعري قبل تبدأ الفكرة تسأل عن اللي بمدحه ذا الحين وتأخذ جوابي يوم راسي طايل وأقول هذا سيف أبو حدين أبو حمد راعي العلوم الزينة وراعي الكرم قالوه قبل سنين أبو حمد راعي العلوم الزينة وراعي الكرم قالوه قبل سنين وماني الوحيد اللي مدحت أفعاله راعي العلوم الطيبات يبين وأنا ببارك لي حمد وأهني حافظ كتاب الله ورجل الدين جاله إياد الله يطول عمره عساه يسعد فيك للدارين وإحنا بني حصني نهار الهية الصف واحد ما انقسم صفين وإحنا بني حصني نهار الهية الصف واحد ما انقسم صفين
نكسب رضا العالم بزين الكلمة، نقدر القاصين والأدنين، عد الحقايق من لسان صادق، الأولي ما هو كما التالين، واللي يحسب الناس فيهم غفلة معروف من يلعب على الحبلين. عد الحقايق من لسان صادق، الأولي ما هو كما التالين، واللي يحسب الناس فيهم غفلة معروف من يلعب على الحبلين. هذاك لا منا ولا هو فينا، هذاك ماشي في دروب الشين، ربعي بني حسان قوم الماقف، عدوهم دمعه على الخدين. من سبه ذيل ومن يفرق فيهم، هذاك في دربه من الغاوين. شيوخنا نمشي تحت كلمتهم، اللي تفرق بين شين وزين. تكفون يا درع الحجاز الأصلي، الحق بعد أيام راح يبين. لا تسمعون الكلمة المغلوطة، من سبه ذيل ومن يفرق فيهم، هذاك في دربه من الغاوين. شيوخنا نمشي تحت كلمتهم، اللي تفرق بين شين وزين. تكفون يا درع الحجاز الأصلي، الحق بعد أيام راح يبين. لا تسمعون الكلمة المغلوطة، اللي خطرها يتضح بعدين. يرمي بهالفتان قصد الفتنة، قصده يفرق بيننا ما بين. هذا الكلام وكل شاعر لازم يفخر بربعه كل وقت وحين. واختامها صلوا على هاديكم اللي معلمكم صفات الدين. سلامتكم. سالم وصح لسانك وبيض الله وجهك. أيها الحضور الكريم، نتواصل مع الشعر في ليلة الشعر وفي مساء الشعر، ومع مشاركة لشاعر كبير جمع بين الشعر وبين نداوة الصوت وإطراب الجمهور وتحريك المشاعر. مرحبا وأهلا وسهلا بالشاعر فالح ابن عيد الحسان الهذلي، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبارك للشيخ محمد ونبارك لحمد بمولوده الجديد، وهذه قصيدة مختصرة بهذه المناسبة. يا لا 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 يا لا لا لي لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا لي لا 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 يا لا لا. يا سلام الله من الهجس اللي ما يضيع، ما تضيع هالقصايد وكثر زحمها، ما هو مثل الزبد فالشمس من بدري يميع، كم بشر تحلم وضاعت كثير أحلامها. عادتي ممشى دايم مع الدرب الوسيع، والدروب الضيقة ماني من أعمامها. يا سلامي يا خوالي يا أهل ذكر يشيع، فالعلوم الغنيمة ما حد قدامها. يا سلامي يا خوالي يا أهل ذكر يشيع، فالعلوم الغنيمة ما حد قدامها. من سبع عيد ابن حصني مقدم للجميع، الجماعة تستشي رف كل أعلامها. كل ما قابل الأخصام غلى كل ريع، القبيلة يقلب الحمل فوق أخصامها. كل ما قابل الأخصام غلى كل ريع، القبيلة يقلب الخصم فوق أخصامها. القبيلة يقلب الحمل فوق أخصامها. عقاب شيوخ وحدا هم كم الحصن المنيع، المطية لازمش داداها وخطامها. عقاب شيوخ وحدا هم كم الحصن المنيع، المطية لازمش داداها وخطامها. لين وصلت شيخ با دي وله قدر الرفيع، بو حمد وقت الشدا يدي يشد حزامها. الوداعة غالية ما يضيعها الوديع، وانت قد للوداع عهم سكت زمامها.
وانت قد المشيخة وانت رجل مستطيع والكرم في حلتك دامها الله دامها وانت قد المشيخة وانت رجل مستطيع والكرم في حلتك دامها الله دامها يا حامد مبروك وادعي لك الرب السميع يحفظ ابنك يحفظ ابنك في السنين وكثير ايامها يجعل حافظ لي يجعله لي حفظ قر انا ربه مستطيع والمعالي من قصد ها في دربه رماها والمعالي من قصد ها في دربه رماها سلامتكم بيض الله وجهك ولا فض فوك دائما مميز أبا حسن في شعرك ويسهل عليك قول الشعر لا سيما إذا شرعت في بنائه في من لهم فعل ومدح كهؤلاء فرحم الله الأوائل أيها الحضور الكريم نتنقل بين قصيدة وكلمة وعودة إلى الكلمات مع الشيخ أبو هذيل الشيخ خالد العلياني الهذلي في هذه الكلمة والقصيدة فليتفضل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مساكم الله بالخير نبارك لمحمد بن سالم الحساني وابنه حمد في المالود ونقول لهم ألف مبروك ونبارك لقبيلة الحساسنة وعلى رأسهم الشيخ عبد الله بن معيوب ونبدأ في الأمسية والكلام بيننا احنا أصدقاء جميعا وحيي جميع ضيوف هذيل اللي جو حضروا في هذا المعان الله يحييهم أقولها بلسان هذيل وبالذات قبيلة الحساسنة حي الله من جانا من خارج قبيلة هذيل أما الكلمة في البداية نشكر الله ونحمده سبحانه وتعالى ونشكر دولتنا وعلى رأسهم خادم الحرمين الشريفين شكرا جزيلا الذي أعطونا كل ما نبغيه في هذا الوطن ويبغى منا الشكر والوقوف بجانب دولتنا ونبذ الخلافات والانتباه للأمن ومن شاف أي خلل في الأمن من المواطنين فهو يكون رجل أمن ما هو لازم يكون لابس بدلة بل يكون في أي محل في مزرعته في معرضه في بيع وشراء في سيارته اللي لاحظ شيء يخبر الجهات المختصة لحتى نكون إحنا قبيلة هذيل فاهمين ما يخصنا وما يلزمنا من قبل دولتنا الذي أعطتنا كل ما نريد شكرا لدولتنا شكرا جزيلا لخادم الحرمين ولي العهد سلمان ولي العهد المقرن نقول لهم شكرا على جميع ما نحصل عليه من خدمات وأمن وما فيما يبقى فهي في حكمة العقل العقل والقلب إذا كان هناك عقل فهو يحكم القلب أما القلب فهو يحرك الجوارح جوارح عند الإنسان كثيرة العين جارحة تنظر لشيء مخالف إذا كان هناك ما في عقل فاليد جارحة والقدم جارحة واللسان أكبر جارحة فمن كان عنده عقل وحاكمه العقل لا يتكلم إلا صح ولا ينظر إلا صح ولا يخطب خطوة إلا صح ولا يمد يده إلا صح فأنا أتشرف باسم قبيلة هذيل بين القبائل ولها اسمها وقسمها والحمد لله القبائل عارفين اسم وقسم ولا نحتاج لنا تعريف فأم القصيدة قصيدة أنا ما أحب المطولات لكن جات بالصدفة هذه على لساني أبدأ بذكر الله عزيز الجلالي ربا خلقنا نشكر في كل حالي مسير الأفلاك مرسل جبالي اللي خلق عبده يميت ويحييه
وبعدها يا هذيل مني تحية يا أهل المواقف والعلوم النقية من القصيم إلى حدود الحوية من هقافينا نضيع هقاويه يا اللي في غيبتنا تجيب النميمة ما أنت محصل من طرفنا غنيمة قلوبكم مرضى ولا هي سليمة دور طبيبا لمرضكم يداويه أنا اللي أجات الحمولة الثقيلة أركي لها مشرد ولا أجيب حيلة واللي تركنا نتركه وما نجيله تجيبه الأيام ولا توديه ماني في حاجة ناس عني مقفين المسكنة تقعد بحظ المساكين أنا أحمد الله معتلي في المزابين والفرض حمد الله نصليه صبري على نفسي وعرف الحقيقة مالي على غيري دروب وطريقة يا ما صبرنا صبر ما حدا يطيقه صابر على هذا الزمان وبلاويه وليد أنا بوصيك واسمع وصاتي لا ترافق اللي يقصر الموجباتي خله يولي بسلة المهملاتي جنب طريقه غاب ذكره طاريه خلك كريم وفي الكرم لا تبالي ونقبل الضيفان صب الدلالي وعن البخيل ارحل وشد الرحالي ولا تعلم بدربك اللي انت باغيه أوصيك لا تراحم رحيما بخيلي ترى البخالة للرخامة دليلي حيا في وسط الناس كنه قتيلي والراح للمطراش يلا تضويه ولا تستمع في اللي يجيب النميمة تراه لا مكسب ولا شي غنيمة الكذب علة للقلوب السليمة رجل يجيب الكذب حذرة خاويه أعبر التعبير عن ما جرالي وأقول علم الصدق ما هو خيالي أهل الوفا ما ذنبهم في مقالي من هو عمل معروف بالطيب جازيه هذه قضية قصتي في حياتي يا الله تغفر زلتي في مماتي نهار عرض الله للكائناتي ما ينفع الميت بخاليك تبكيه واختامها صلوا على كامل النور محمد المختار والقلب مسرور شفيع كل الناس في بر وبحور المسلمين اللي كل فرض صليه وعلى سلامتكم بيض الله وجهك يا أبو هذيل قصيدة وافية وكلمة وافية مشاركة من الشاعر جميل ابن سالم الحساني فليتفضل مساكم الله بالخير جميع وحياكم الله الصغير الكبير في حفل أخوي محمد والله أنا معي كان عندي ظروف خاصة ولا سويت قصيدة طويلة بس سويت مشاركة قصيرة يا لا لا يا لا لا ويا لا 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 يا لا لا يا لا لا ويا لا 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 يا لا لا يا لا لا ويا لا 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 يا لا لا يا لا لا ويا لا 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 سلام في حله من أول نوره حلت وفاء الرحب في حله من أول نوره حلت وفا داير عليها صورها حلت محمد راعي المد الجزيل عن الذبايح تغتلي فك دوره عن الذبايح تغتلي فك دوره الرحب في حفله من أول نوره حلت وفا داير عليها صورها حلت محمد راعي المد الجزيل على الذبايح تغتلي فك دورها عسى حمد دايم لجنة حورها هو حافظ القرآن مع دستورها مبروك لك مبروك يا الشيخ الجزيل يا مطوع القرية ويا دكتورها يا مطوع القرية ويا دكتورها ألاد حصني ما تخالف شورها ألاد حصني ما اختلف معمورها وفي المواقف ما تخالف شورها وجدنا معروف ما مثله مثيل فك الرقاب حل كل أمورها فك الرقاب حل كل أمورها سلامتكم حضر معنا رمز من رموز قبيلة هذيل وشيخ من مشايخها المعروفين والمعدودين اتفضل بكلمة الشيخ سفر السويهري الهذلي حاتم هذيل بسم الله الرحمن الرحيم
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الشيخ محمد بن سالم الحساني الهذلي، مشايخ وأعيان وأبناء قبيلة الحساسنة من هذيل، مشايخ وأعيان وأبناء قبيلة هذيل الحاضرين في هذا الاحتفال الكبير، مشايخ وأعيان وأبناء القبائل الأخرى، أصحاب المعالي والفضيلة والسعادة، رجال الفكر والأدب ورجال المال والأعمال، كل من حضر في هذا الليلة المباركة وفي هذا الاحتفالية المميزة، نحيي الجميع في البداية بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونزف أسمايات التهاني والتبريكات للشيخ محمد بن سالم الحساني الهذلي وابنه الشيخ الدكتور حمد بن محمد بن سالم الحساني الهذلي بمناسبة مولودهم، ونسأل الله العلي القدير أن يجعله قرة عين لوالديه، وأن ينبته نباتا حسنا، وأن يجعله من الصالحين والأتقياء بحول الله وقوته. فنحن أبناء قبيلة هذيل نفتخر ونعتز بالشيخ محمد بن سالم الحساني الهذلي، أحد رموز القبيلة ومشايخها المعروفين، شيخا وشاعرا وحكيما، شهد له القاصي والداني بطيبه وكرمه ونبل أخلاقه، كما نفخر بمشاركاته الشعرية في احتفالات القبيلة. الشيخ محمد بن سالم الحساني من الشعراء الكبار ليس على مستوى قبيلة هذيل، بل على مستوى جميع القبائل في المملكة العربية السعودية. شاهدنا له العديد من المشاركات خارج القبيلة وفي القبيلة، شعره يشير وينبئ لقوة شاعرية وحصافة وغزارة معنى وقوة لفظ، فقصائده تتمتع مثل ما قلت بقوة المعنى وجزالته. يميل في قصائده وخصوصا أمجالسيات للموعظة والنصح والإرشاد، وهذا الشيء مطلوب ومرغوب. نسأل الله العلي القدير أن يثيبه على كلامه الطيب. أيضا تجده في مشاركاته أبو حمد دائما يذكر قبيلته بني حسان، فيقول أنا من بني حسان ولا من ألاد حسان، دائما يكرر هذا العبارات في قصائده، مما يدل على ارتباطه القوي بقبيلته وافتخاره واعتزازه بهذه القبيلة، قبيلة الحساسنة من هذيل. جميع أبناء قبيلة هذيل يفتخر ويعتز بوجود قبيلة في حجم ومكانة قبيلة الحساسنة من هذيل، الله يحفظك، لما وجد في هذه القبيلة من الشيم والقيم وحسن الأخلاق والكرم، الكرم الغير غريب في هذه القبيلة. قبيلة هذيل بصفة عامة قبيلة الشجاعة وقبيلة الشعر وقبيلة الكرم، فالكرم والشجاعة ليست بغريبة أن تجدها في أي هذلي. هذا الكلام وهذه العبارات عرفها الناس وعرفها العرب منذ آلاف السنين. حقيقة أنا عاجز عن الشكر للشيخ محمد بن سالم الحساني الهذلي
على حسن استقباله وكرم ضيافته، ونسأل الله العلي القدير أن يديم عليه القوة والصحة والعافية، وعلى كل من يسمعني في هذه الليلة المباركة أو يشاهدني فيما بعد عبر القنوات الفضائية. نتمنى من الأعماق للجميع الخير والتوفيق، ولمولودنا إياد بحول الله وقوته أن نراه مثل والده حافظا لكتاب الله، وأيضا نراه شاعرا فذا مثل جده الشيخ محمد. نتمنى بحول الله وقوته، ولهذا الشيء بحول الله ما هو بغريب، فجده شاعر ووالده حافظ لكتاب الله، ومن قبيلة عريقة، قبيلة الحساسنة من هذيل التي تمتد في أصلها للقبيلة الأم، قبيلة هذيل، هذه القبيلة العربية العريقة التي شهد لها التاريخ وشهدت لها مواقفها المشرفة منذ آلاف السنين. أول قبيلة يؤلف فيها كتب في العالم، أول قبيلة هي قبيلة هذيل التي ألف وكتب فيها الكتب في أنحاء الوطن العربي، فهي قبيلة الشعر والحرب. وليس بحول الله وقوته غريبا نرى إياد، وإياد مشتق من القوة ومن الصلابة ومن الحصن الحصين، اسم عربي أصيل ما وفيه من الفرسان والقادة، وهذا الاسم يعني القوة والتحمل والصلابة. فإياد اسم قوي جدا. أنا أبارك للشيخ حمد باختياره هذا الاسم، وبحول الله نرى إياد رمزا من رموز قبيلة هذيل، يخدم هذه القبيلة في جميع المحافل، ومثل ما قيل الشاعر أبو العلاء المعري: وينشأ ناشئ الفتيان فينا على ما كان عوده أباه. وفي الختام أسأل الله العلي القدير أن يجمعنا على الخير والمحبة، إنه سميع مجيب والقادر على ذلك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لك أبا نواف على هذه الكلمة الضافية، وعلى سماحة الأخلاق، فأنت غني عن التعريف، لأنك قد وهبك الله مكارم الأخلاق وسماحة في الشيم، ولا تزال منذ أن عرفت يزداد جوهرك طيبا على مدى الأيام، وسناء وسنا وضياء، فأنت صاحب الأياد البيضاء تظهر في المواقف المشرفة. فشكرا لك على هذه الكلمة، وشكرا لك على هذه المشاعر، ونشكرك على الحضور، رغم أننا نعرف أن لديك ارتباط، لكن شيمك وأخلاقك أبت إلا أن تحضر وتشارك كما عهدناك وافيا. فأهلا وسهلا ومرحبا بك، وجعلك الله ذخرا لقبيلتك وأبناء عمك. أيها الحضور الكريم، نعود إلى الشعر في ليلة الشعر، ونتشرف بمشاركات الضيوف. رحبوا معي بالشاعر فيصل العلوي الهذلي وهذه المشاركة، فليتفضل. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبارك للشيخ محمد ابن سالم الحسان الهذلي وابنه حمد بهذه المناسبة، مناسبة الكريمة، مناسبة المولود الجديد إياد، ونسأل الله أن يكون من مواليد السعادة. صلى على النبي. الشاعر اللي وقفته محسوبة
واجب حضور الحفل تنظر صوبه، إن كان ما يطغى على ميقافه ما هو بشاعر وقفته محسوبة. الشاعر اللي وقفته محسوبة واجب حضور الحفل تنظر صوبه، إن كان ما يطغى على ميقافه ما هو بشاعر وقفته محسوبة. ونحمد الله واشكره واثنيله، شعري شعور وفلسفة وعذوبة، موقف يشرفني فانا كفول، وموقف ابعد محضره واشوبه، موقف يشرفني وانا كفول، وموقف ابعد محضره واشوبه. واليوم في حفلة عريب المنسب رسم الحفل وارسل لنا مندوبه، اللي دعيته فاللزوم يجيني، واللي دعاني جيت في ماجوبه، اللي دعيته فاللزوم يجيني، واللي دعاني جيت في ماجوبه، جيته وارحب بالضيوف في حفله، ماني بضيف انا اخدمه وانوبه. يا مرحبا يا مرحبا بالضيف واكررها، ترحيب تم مقريه ومكتوبه، باسم محمد سالم الحساني شيخ من الهذلان ما هو دوبه. يا مرحبا بالضيف واكررها، ترحيب تم مقريه ومكتوبه، باسم محمد سالم الحساني شيخ من الهذلان ما هو دوبه. جعله من هموم الليالي سالم، ومن الزمان وصدفته ونكوبه، شيخ كريم وفالكرم نفخربه، ما شحن زاده ولا مشروبه، شيخ كريم وفالكرم نفخربه، ما شحن زاده ولا مشروبه، شاعر حكيم ومنطقه بالحكمه، شعره كثير من العرب قنوبه، شاعر حكيم ومنطقه بالحكمه، شعره كثير من العرب غنوبه. اللي يتكلم في كلامه نبره، تعامله دليل طيب اسلوبه، اللي يتكلم في كلامه نبره، تعامله دليل طيب اسلوبه، ربى على سلم الرجال عياله، ربى على سلم الرجال عياله، شوفوه حمد فالقمه الموهوبه، ربى على سلم الرجال عياله، شوفوه حمد فالقمه الموهوبه. الله يزيده علم دين ودنيا، ويسمح الله بالحياه دروبه، الله يزيده علم دين ودنيا، ويسمح الله بالحياه دروبه. جينا نبارك له قدوم اللافي، بالعز يربى منزل تربوبه، جينا نبارك له قدوم اللافي، بالعز يربى منزل تربوبه. اياد فخره ذخر ابوه وجده، ويصير مجد عزوته ساروبه، آلاد حسان الرجال الشمخ، بيت الكرم الخيمه المنصوبه، آلاد حسان الرجال الشمخ، بيت الكرم والخيمه المنصوبه، اساس جيد ما تغير بنيه، بنايه الشجعان طوبه طوبه، اساس جيد ما تغير بنيه، بنايه الشجعان طوبه طوبه، من ربيع الهذلان وافخر فيهم، كله ذلي دمه فخر وعروبه، من ربيع الهذلان وافخر فيهم، كله ذلي دمه فخر وعروبه، والاهل الكرم والكل منهم حاتم، والضيف لا جاء عندهم حيوبه، اهل الكرم والكل منهم حاتم، والضيف لا جاء عندهم حيوبه، والعدل فيهم ما اختلف ميزانه، ميزانه المعروف ما مالوبه، والعدل فيهم ما اختلف ميزانه، ميزانه المعروف ما مالوبه. سعد الدخيل اللي انتخى واستنجد، يقضون لطام العدا مطلوبه، سعد الدخيل اللي انتخى واستنجد، يقضون لطام العدا مطلوبه، حلالنا محمي في ظل حمانا، اهل الطمع والقوم ما راحوبه، حلالنا محمي في ظل حمانا، اهل الطمع والقوم ما راحوبه.
واللي يعادينا يا ويله منا. قال العرب قامت عليه ذنوب، واللي يعادينا يا ويله منا. قال العرب قامت عليه ذنوب، كم عالم فيما مضى عادونا، عادوا وعادوا معلنين التوبة. واليوم في دولة عيال معزي، واليوم في دولة عيال معزي، نيرانهم بعداتهم مشبوبة، في ظل راية لا إله إلا الله، راية وطننا ما هي بمغلوبة. في ظل راية لا إله إلا الله، راية وطننا ما هي بمغلوبة. شعب وملك متكاتفين الوقفة، الوقفة اللي ما هي بمغصوبة. دون الملك وبلادنا لا نغفل، لو ان بعض الناس في غيبوبة. دون الوطن وبلادنا لا نغفل، لو ان بعض الناس في غيبوبة. لا ينطح الغارة ولا له همة، مشغول همه كيف يلبس ثوبه. أخشى يجينا عالم من العالم يلبسون ثيابنا مقلوبة. وسلامتك. صح لسانك واعتلى شانك شاعرنا الجميل فيصل على هذه المعلقة الجميلة في مدح قبيلة هذيل ولا على القبائل زود. ضيوفنا الأعزاء تتوالى المشاركات الشعرية ومع قصيدة ترحيبية أيضا من الشاعر عبد الرحيم بن مسلم الحساني الهذلي، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله في حفلة الشيخ محمد بن سالم الحساني بمناسبة مولود الشيخ حمد، الله يجعله من مواليد السعادة. يقول يا مرحبا عد ما يبرق في عرض المخيل، اللي يشتعل بارق هل المطر والبرد، على العلوم النقية والتراث الأصيل عاد أهلنا من قديم الوقت كل انشهد. يا مرحبا عد ما يبرق في عرض المخيل، اللي يشتعل بارق هل المطر والبرد، على العلوم النقية والتراث الأصيل عاد أهلنا من قديم الوقت كل انشهد. آلات حصني هل الطالات في كل جيل، يوم الفتن ما طمع فيهم قوي الجهد. آلات حصني هل الطالات في كل جيل، يوم الفتن ما طمع فيهم قوي الجهد. أهل الشجاعة نهار الحرب أم الفتيل، وأهل الوفا والكرم والعرف وأهل العند. في حفلة الشيخ شيخ الجود راعي الدليل، ساس المكارم وراس العز يا أبو حمد. في حفلة الشيخ شيخ الجود راعي الدليل، ساس المكارم وراس العز يا أبو حمد. أبو حمد من رجال يكسبون الجميل، صامل وفي الماقف اللزام ما يرتعد. شاعر والانقابل الشعار جاب الجزيل، هو سيفنا لا ورد وقت اللوازم ورد. أبو حمد من رجال يكسبون الجميل، صامل وفي الماقف اللزام ما يرتعد. شاعر والانقابل الشعار جاب الجزيل، هو سيفنا لا ورد وقت اللوازم ورد. شيخا طلع في القبيلة مثل مطلع سهيل، نسل الشيوخ الذي توفي العهد والوعد. أبوه سالم وجده عيد زبن الدخيل، وإن قلت كلمة لها عندي دليل وسند. شيخا طلع في القبيلة مثل مطلع سهيل، نسل الشيوخ الذي توفي العهد والوعد. أبوه سالم وجده عيد زبن الدخيل، وإن قلت كلمة لها عندي دليل وسند. هذا وبارك لبل فارس يا سيفا صقيل، حمد حمد يا سليل المجد نعم الولد. حافظ كتاب الله المعبود ربا جليل، واللي يريد المعالي للمعالي صعد. مبروك مولودكم لعل عمره طويل، واطلب من الله يجنبكم عيون الحسد. مبروك مولودكم لعل عمره طويل، واطلب من الله يجنبكم عيون الحسد. قلته وربعي بني حسان ظلا ظليل، قوما لهم في المواقف فعل ما ينجحد. منسب هذيل أهل قوة وأهل جيشا وخيل، يا كم عدو لهم صكوا عليها اللحد. قلت وربعي بني حسان ظلا ظليل، قوما لهم في المواقف فعل ما ينجحد. منسب هذيل أهل قوة وأهل جيشا وخيل، يا كم عدو لهم صكوا عليها اللحد. واختامها عد ما يمطر وسيله يسيل، صلوا على المحبوب
صلوا على الهادي المحبوب وجه السعد، اللهم صل وسلم وسلامتكم. بيض الله وجهك وصح لسانك أيها الحضور الكريم. نأتي وإياكم إلى ختام هذه الفقرة. يا محمد في قناة الفضاء سجل برعتك وانتشر.